السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم غنقدم لكم كيكه بالتفاح والحامض، كتجي هشيشه ولذيذه بزاف. لهاد الكيكه هادي غنحتاج جوج تفاحات مقطعين، كاس الحليب، كاس زيت، كاس سنيده حامضه عصرتها وحكيت القشره ديالها، 4 البيضات، 350 غرام ديال الدقيق ديما حسب الخليط، 3 الخمارات، واحد فاني وقبيصه الملحه. تفاح عصرت عليه نص حامضه باش ما يكحالش. غناخد شي حاجه اللي غنخلط فيها. غناخد اناء، غنوضع فيه البيض، قبيصة الملحة، وساشي ديال الفاني، وغنوضع قشرة حامضة محكوكة، كاس ديال السنيدة، وغنطلع الكل بالطراب الكهربائي. بعد ما كيتضاعف الحجم ديالو غنوضع كاس ديال الزيت ونخلطو مزيان، ونوضع الحليب وعصير حامضة ونستمر في الخلط. غناخد الخلاط اليدوي وغنبدا نوضع الدقيق شويه بشويه، دقيق حسب الخليط. هنايا الكيكه هزات ليا 350 غرام ديال الدقيق كامله. غنوضع دابا الخمارات، عندي 3 الخمارات، ضروري نغربلوهم حيت كيكونوا فيهم كويرات. بعد ما خلطت الخمارات خديت مول دهنته من الجناب بالزبده والدقيق، ولتحت فرشت ليه البابي كويسون. غنوضع فيه الخليط ديال الكيك كامل. هنايا بعد ما وضعت الخليط ديال الكيك غادا نستف شرائح ديال التفاح فوق من الخليط بهذا الشكل هذا، غنستفهم بشكل دائري. بعد ما ستفت شرائح التفاح دابا يمكن لكم تدخلوا الكيكه للفران طيب عادي بلا ما تضيفوا لها حتى شي حاجه. انا كنبغي ندير لها هاد الاضافه هادي، كندير لها تقريبا 2 معالق صغار ديال السكر كلاصي، كنرشهم فوق التفاح باش هكا ملي كنهبط الكيكه لتحت بحال كيتعسل داك التفاح وكيجي واحد المذاق جميل. وغادا نرشو حتى بشويه ديال اللوز مهرمش، انا غير متوفر عندي اللوز مهرمش بغيت نضيفو ليه. اللي ما متوفرش عنده بلاش يكتفي بالتفاح فقط. دابا غندخلها للفران، سخنته انا قبل على درجه الحراره مهيله. ها هي الكيكه طابت، بعد ما شفتها تنفخات وحمارت هبطتها لتحت تحمرات وحتى داك التفاح كيتعسل. حطيتها دابا في طبسيل ورشيتها بشويه السكر كلاصي، زينتها به، كيجي المذاق ديالها لذيذ وكتجي هشيشه بزاف. صدقوني غتعجبكم بزاف هاد الكيكه الا جربتوها. هاد الكيكه هذه من الكيكات المفضله عندي، كتعجبني بزاف، نتمنى تجربوها وتعجبكم حتى نتوما. ما تنساونيش بجيم وبالتعاليق ديالكم، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وشكرا على المتابعه ديالكم.